السلام عليكم، كي دايرين؟ مرحبا بكم معنا في تقريرت مرة أخرى في تقريرت. غنمشيو نشوفوا الوالدة في هاد العواشر. يلا نتوما معنا على بركة الله. وصلنا المشماش طايب، حنا تنقلعو شوية ديال المشماش. هاد البلدي داخل دابا زوين، حنا صلناه طايب، راه تنقلعو شوية وغنضرقوه حتى حنا. كي دايرين؟ بارك عواشركم، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله. تنقلعوه شويه، لقيناه طايب، رحنا شريناه نهار دخل ب300 ودابا راه تيدير 260. زوين ونقي، ما مداويش، ما بعدا طبيعي. ايوا عاد تنبغيو نشاركو معاكم فرحة العيد. مشينا نزورو الوالدة في هاد العواشر، الله يخلي لكم ميماتكم، اللي ما عندوش ميمتو الله يرحمها. حنا شدينا لكم معنا الرمان باقي، ودابا دايره دوك النويويرات زوينين حميرين. مع جال ما دايرش بحال تيدير في الرمان، دابا تيسبق هاد النواره، من بعد تتحيد النواره تتبقى الرميمينه صغيره في بلاصتها. دابا في واحد المنيضر زوين، يبان دوك النويويرات حمرات، منظر زوين، طبيعه زوينه تبارك الله. الله يكمل بخير ويبعد منا هاد الوباء ويعطينا شي عام زين. ايوا شكرا لكم على الدعم، الله يرحم لكم الوالدين اللي تفرجوا في الفيديو، كملوا حتى الاخير. شكرا لكم، الله اللي غادي يخلصكم. الليمون دابا تجنا، يلا تيولد دابا ان شاء الله العام الماجي، يلا بقي فيه صغيور. الكرموش يلا تا هو تيدير باقي صغيور، يلا تيولد. داير القران باقي ما طايبش، ما يطيب تقريبا حتى شهر 7 ولا شهر 8. ايوا المهم عاذرنا بكم دويره في الطبيعه، خضروا عينيكم. كان داك النهار الحراره ما قديناش نخرجوا نشدوا لكم الطبيعه، كانت الشمس حاره، شدينا واحد شويه حدا الدار، حقاش الشمس داك النهار حاره بزاف نهار العيد، ما قدرناش نبقاو خارجين فيها. ايوا شكرا لكم على الدعم، الصحه والراحه. بغينا نشاركوا معكم شويه ديال الطبيعه. شكرا لكم وبسلامه.